حسبي الله. ما بعرف ليش كنت كل يوم أطلع على سطح بيتنا، كنت حابب أكون قريب من الحدث من دون ما يعرفوا أهلي. ما كانوا أهلي بيعرفوا إن كنت مقضي كل وقت مع طاقم الإسعاف، لأنه لو عرفوا رح يمنعوني. وضليتني ساكت. يا أخو مش عارفين نخرج جوا. واضح سيد. مش عارفين نخرج جوا. مش عارفين نخرج جوا. مش عارفين نخرج جوا. خبر جوا. بقول له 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 بق